تقلب الحال قانون ساري بالطبيعة، فبعد كل صيف جيف محرق بيجي الشتاء وبيطفي لهيبه، وبعد كل شتاء بارد ومتعب بتجي أزهار الربيع، وبعد ظلام الليل الدامس هونيك بزوغ لفجر يوم جديد. هيك هي الحياة، بعد كل ألم تعب ضعف انكسار هناك فرح من عند الله. دايما وثق انه بكرة رح يكون افضل، وانه الله ما جعل شدة دون ما يكتب فرجه. مفاتيح اساسية بيحتاجها الانسان للوصول الى المبتغى، وكل ما كان التعب اكثر كان طعم النجاح اجمل. وما اروع النجاح بس تقدر انك تشاركه مع احبابي وعائلتي التاني. كل واحد عنده أوقات ممتعة ومميزة بيومه، وأنا بستمتع لما نكون مع أحب الناس إلى قلبي، وبكون فرحانة لنتقاسم معهم حياتي. والشي المميز اللي دايما عايشينه هو وجودكم أنتو أحبائي، اللي بدونكم ما بيبدأ يومي. ربي يخليكم ويحفظكم. كلمات مختارة وجهته النجمة سهيلة بن لشهب لكل جمهورها عشية إطلاق أغنيتها الجديدة اللي صورتها بدبي مع المخرج المبدع عادل سرحان، بعنوان مزحت معاه.